يا ربي على بيتشا يفري كلش بمرضو، وهكذا كيفاش تشوفو زي الروح. ايه فريتها. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية يالدين. نزيه واش طلجينا؟ تغيب. اليوم خرجت. يوم خرجت جيت تزورني ما عوزت عليا، هذه هي الصحبة. واش الصحبة؟ اليوم رحت جبت الدبلوم تاعي ماستر. اي بارد كاش طرا فيك واحد ليا. كاش كيفاش؟ اصبر نزيه. اروح. هذه خطبة ماشي عرس طاجينة. ما عرفتنيش. ما عرفتكش. Premièrement كنت في الحبس، deuxièmement même ممكن كنت برا، ما نعرفكش طاجينة. Troisièmement رحت غير انا و la frangine، في دير خطبة à huis clos. في دير ما عرفتنيش. ما عرفتكش، هاي تهلا. À huis clos. تقول لي خطبه تزوجت ما تكذبش بيك، غندربك بعين انا صاحبك طاجين انا شبيك قلت. انا مانيش عارف واش صاري، انا مانيش عارف واش صاري. علاش ومن بعد تبان معليش. لا غير شفانا يا صاحبي يا قول. سيد فراعه يقول لي زعما تزوج صاحبي كنا صحاب. اليوم خرجت انت نسيتك كاع. ياه شكون داير هنا انت؟ شكون؟ لازم هذا انت. اسمح لي على بالك. واش دبج؟ وشنو خوك جا مع مرتو يجوز شي يامات واش ندير لك؟ تقعدي. ماذا بيا نتقعد بك، mais apparemment كان عندهم problème وين كانوا كاريين، apparemment c'est un problème تاع الدروج مع l'ascenseur enfin bon المهم جبت الدبلوم. هاوليك. Non mention très bien master خويا العزيز هذه لازمنا. خوك جاب الماستر تاعو. صحتك خويا نزيه. الله يسلمك خويا الياس، العقوبة ليك ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. دير هنا شوف دير دارنا سي مهم. روح روح ماشي دارك خلاص، روح خلاص. ترى انت غادي نمشي داري. داري هنا تربيت انا. داري روح داري يما. داركم بكري. باعت ودات حقها وراحت للبلاد. روح. لا تيش راك تكذب خالي، كذاب انت. شوف زدت لنا لهنا دوك نعيط la police يرفدوك. روح منين جيت. جيبي دوزانو. تحامى. سبحان الله، je savais que tu étais le plus intelligent في la famille. Enfin مورايا bien sûr. حياة دقيقة عطيني غير الدبلوم. عيط لي ليليا. ما تنساش ديرو في ال cadre، ال cadre فهم، نعلقوا في la cuisine نشوفوا كل يوم. جيب لها في الصالون خير. Non عند الباب نشوفوا كامل الجيران. واش قلت لك ادخل عاوني. اجي كبرنا كيف كيف يا. حسبي. ها هذه ترفوتها يا طاف راجل. كاسبر invisible ما نبلك. يا ودي فوتها، سيقها من راسك عمي محمد، خبزة الذراري. وش بيك حبيت تهبلني؟ روح. ما بيامات قسم النظر. والو ما كان والو. المهم جيمي شبيك نسيت اللي بيناتنا ولا كيف؟ justement ما نسيتش اللي بيناتنا 800,000 راني ماركيها بالاحمر. ماشي. عطيني هاتك. هاو جا المخ، تعرفوا المخ تاع الحومه. ما عليه دوك نعطي لك هاتك. نزيه يا خويا كبرنا كيف كيف نزيه، غير انت اللي تفهمني وتحس بيا. بيتنيش عندكم يا مان. وين بيتك؟ قول لي وين بيتك؟ خويا نسيبتو مارتو كاع جاو يسكنوا عندي في الدار، وين بيتك؟ انا ما صرت وين نبات. دحمانه وهنا. ماشي وقتها جيمي، اعطيني اتاي وخليني نريح الله يجازيك. هاك اينشتاين، مش ما تختار عندنا حاجة الجاذبية. الجاذبية ما اخترعوهاش، اكتشفوها، واكتشفها ماشي اينشتاين، نيوتن. نزيد لك. يرحم بابا. شكون اخترعها؟ شكون اللي اخترعها؟ ربي. استغفر الله يا ربي. روح برا وجه محمد، روح محمد روح، على بيها ما طاحت الكتاب. روح مع ثاني الحقوا خويا، روح هبلتوني قوة المهبل. هذا وين جاي؟ الله غالب تفضل. ما فات هذا اللي نشوف الدبلوم تاعك. ولا غير ça va الحمد لله. جبت ديبلوم تاعي، خويا جا للدار، راني نبات في الكوزينة، prochainement راني راح نولي SDF. واش راك تقول؟ واش نقول؟ والو. معليش عطني. هاكي. Coucou les filles. واش راك ديري؟ شنو ندير؟ لازم ندير في story، يعني نقول les abonnés تاعي بلي جبت ديبلوم تاعك ومور ما جبتو رانا حنتزوجوا. واش من les abonnés؟ واش من les abonnés؟ واش دخل les stories في la vie privée؟ ما فهمتش. ما تخافش سطرتك ما وريتش وجهك. سطرتيني. خير مرحبا بكم. الله يسلمك. تفضلوا. ما كان خويا واش عندك؟ عندك deux cordons bleus، deux salades César وشرب jus de jus pressé nature orange، زيد لي معاه fraise au cas où et قرعه ماء و deux tiramisu. Merci. كاش مشكل؟ ميرسي. يعطيكم الصحة. هادو كاع ومالها ندير story طابله فارغة. صح تما هكا يتير. اي ما تخافش ماكش حتخلص، انستغرام في باطل. Story ماشي كنتي تقولي لي story. كيفاش؟ خويا اكو غالطين. نعم. معاك ليلي روز بال دوك تاغيتكم en story في انستغرام، درت لكم publicité et cetera. ملي روز اكو غالطين خويا، راكو غالطين. جيب لي تشوف ال supérieur ديالك تعيش. حبيت تجيبه. Mon frère. لا اصبر نازل شد دراهمك، لازم شد دراهمك. شوف صح مالا شوفوا تتحاوز كي انت كي اللي يطيب كي اللي يغسل معن كاع تتحاوزوا اليوم. لا دوك تشوف هاد la vidéo غير دير buzz كحل كاع تتحاوزوا من غير هاي نروحوا نخرجهم faillite. معليش هاي نروح يخرجوا باذن الله faillite. هاي ليلي غوز. والله يا دير واش دير. نحط راسي ونسير. رحمة الوالدين روح بعدني يا سيدي، روح خطيني. اوه نازم العزيز، اصبر اصبر اصبر، طلعتنا العلام. جيمي جيب له واحد جاي يشربها، جيب له. جبت ورقة عندهاش خويا خالد قادرك من الوقت. خو جي محمد نازم ماستر في التجارة والمناجم. الاعلام الاعلام التجارة والمناجم. management خالد management. معليش كيف كيف جبت لك امانه والله غير تشد. ما بزاف يا خالد. قولي كاش projet؟ هاك وما تطولش. عندي طول. بارك الله فيك جيمي. شوف انت كنت تخبي شوية دراهم وكنت مع la bourse كنت naviguer. قول لي واش درت بهم؟ la bourse مع طاجينه راحوا كاع بالوارات. طاجينه مازال exister هذا؟ وشكون اللي يبيع؟ ما عليناش. حكى لي جيمي قال لي بلي جا ال frangin للدار تسمى l'ambiance دوكا. انت واش نحكي لك يا خالد، واش نحكي لك؟ واش من l'ambiance؟ راني نبات في الكوزينة. والله شوف عندي حاجة ن proposer ها لك. دارنا تشفالها. تاع بكره. مخبي فيها شوية سلعه، بصح l'appartement فارغة، خليك تكون فيها وتخدم معايا. بزاف عليك بزاف. والله غير اسمع. الله بزاف خالد. انا ما نصيبش واحد دير في ثقة كيما انت. الله يقوي الخير خالد، بصح انا ما نحبش نكون ثقيل عليك خويا. معليش خمم خمم وعيد هكذا. زيد السلام اختي. على سلامتك، طولت شوية. واش تحبي انايا؟ راني فرشت لك في la chambre مع الياس روح ترقد. وانتي رقدي؟ نرقد في الكوزينة. خلينا انا نرقد في الكوزينة وانتي رقدي في البيت. شوف اسيدي قلت لك نرقد في الكوزينة normal. واش راكي حابة انتي؟ السبيطارات، المرضى، المشاكل، الهم، زيدي ترقدي في الكوزينة. خلينا انا نرقد هنا في الكوزينة، c'est romantique. الصوت تاع تبربير العين شوية تبربير شوية طلع. ما تنساش باك تغسل رجليك خويا. ميرسي على les compliments chère اختي. نازيم يكفوك هادو ولا نزيد لك؟ واش تزيدي؟ واش خصني؟ راني في 5 étoiles الله يبارك la piscine. قولي لي شحال زعما راح يريح نهار؟ يومين؟ شهر؟ زيد شوية لهيك 6 شهور هكذاك. الله يجيب الخير اختي، ليلة سعيدة. نشوفك bonne nuit، كاش ما سحقيت راني الفراش. خصنا غير لهنا راحت البال. مسبيقة متقوليش عند صحابي كيبانو مرقان ناسي ونصحابو مازلنا واقفين مغري رجينا طابو في وقت الضيق غير والديك اللي نصابو انت يا لاباس بيك ما تقوليش عندي صحابي نسيم كاع الناس صحابو مازلنا واقفين مغري رجينا طابو في وقت الضيق غير والديك اللي نصابو الموت نديك دير مليح طلعلك فكرك ولا نسيت ما يدوم عليك ولا سوالديك سلمونا وهالك حاجة ما تدوم خي وما تسيب غير فالك عرفت مليح كيما عرفت الدوني ما خفتش نطيش في اللي غدروني نسحر بيه هذاك اللي ناوي يصومني ما نديرش امانك دابا با والصح عمري فيت المشاكل بابا قال لي زين روحي في حياتي انا غير محد ما زين روحي. نفيتي المشاكل، بابا قال لي زير روحك.